Dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me. You talk dirty to me. Get jazzy on 'em. مشينا من الضاحية لعبدون، ومعنا العاهة حمودية سوري لحالها. احمر، اي اشي احمر وتوابعه. شايك صار جبنه، حليبك صار جبنة. صار جميل. جميل شهود كركي. كركي. الدورة الداخلية. تتذكر وقت زلمة ليه تصف سيارتك هيك يا زلمة؟ روح شيلها. خليها يا زلمة. خليها يا زلمة، احنا بدنا نشرب فنجان القهوة ونطلع. طيب يلا. هاي نطلع. لا طلع مش طلع مش لمين القهوة اللي يخرب بيتك. اوعى. بس كان طفل. عن جد تخاف شخصياتك انها تمسك زي خلاص يلا، ما هي على الريموت راح تشتغل. مزبوط. LCD. للبيع للبيع. صحتكم شباب. حبيبي. بعيد الحب. للبيع. شوف لنا شره يا سطري، بما انك انت متعهد سيارات. بعيد. والله في حوالي واحد بشتريها منك. شوف لنا قديش. انا بديش ازتها في الكراج تاخذ حي. خلي ال خلي شو ضل فيها. وكيل السيارة اشتغلت. ايه انسرقت. ايه ايه ورا كده زي المسروق. انسرقت وقاعد تضحك ولا؟ جد اخلص منها، راحت لحالها. خلاص يا زلمة نصيبه. يا زلمة نصيبه، خلاص خليه يتهنى فيها. لا بجيبها بعد ساعتين، ساعتين بس يا صديقي. بس بس ساعتين كثير. 7. اصلا بتلاقيها ساعتين في اللقمة عند جماعتي عندي. كم نفرة راح توصلك سيبيا. والله جاي. مضبوط. ليش ما قلت لا خالد له جو، ما بحب نوقف. انا بحب اتسامر مع خالد، بحب احكي معاه يعني، عليه سولافات حلوة ومن النوعية اللي زينا قدام هيك، فاهم كيف؟ بيفتحون قصص فلسطين، قصص بحبوا سولافات يعني. تذكروا ايام المظاهرات؟ ولا انا ما كنتش موجود اصلا. لا ما كنتش انت بالمرة. طلع. اقرب لك الطاولة. هسه هم اكيد راحوا عند خالد. اكيد الصينيات، مش على الريجنسي. هم وين بيروحوا؟ على الريجنسي يعني. Where are you? We are you. يعني هذا اللي ماخذ ايش؟ دورات، انا اللي مش ماخذ اشي. لا حول. يعني بتحكوا عربي ولا انجليزي؟ لا بنحكي انجليزي. انا شفتهم هيك، انا حكت معي انجليزي، انا حكت معي انجليزي. سمعت، فبقول له صبر تفضل. راح هذا دلهم على عرجة. يعني كيف هذا في الانجليزي كان دلهم وين؟ قال حكى لهم بدل left right right left right left left right left right left right. قديش كيلو left؟ Dirty to me.